ما في أخطر من المرأة المهووسة بالمال. كأني عم شوف منام. إلا المهووسة بالحب. أنا وياك صرنا جسم واحد. أنا وعقلي وقلبي وجسمي إلك، إلك وحدك. كرمال المصاري ممكن تدعس على اللي حواليها. يعني بنطرة تيموت حتى أورا تعيش؟ ما في إلا الله بطول بعمره. بس كرمال الحب مستعدة تتخطى كل الممنوع. أنت حامل يا زينب. حامل؟ كل الحب كل الغرام، من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LDC.